السلام عليكم ورحمة الله. هذا عمر ذيبان يحييكم، فأهلا بكم. ربما أنك شاهدت أحد أفلام دراكولا. دراكولا شخصية مشهورة اللي هو مصاص الدماء والقلعة التي عاش فيها، وربما أنك لأول مرة تسمع عن كلمة منظمة دراكولا، هذه المنظمة السرية التي أنشئت في أوروبا. ما قصة دراكولا؟ هل هي قصة حقيقية أم أنها ضرب من الخيال لأجل صنع الدراما وغيره من هذه الأمور؟ زرت قلعة دراكولا في رومانيا وتعرفنا على قصته والأشياء التي كان يستخدمها لتعذيب المسلمين. فهل هي قصة حقيقية أم أنها عبارة عن خيال؟ دعونا نتعرف على منظمة دراكولا السرية وكذلك دراكولا هذه الشخصية المشهورة، فأهلا بكم. في البداية دراكولا هو شخصية حقيقية اسمه فلاد الثالث، وقد عاش وتربى مع محمد الفاتح. محمد الفاتح الذي فتح القسطنطينية عاش وتعلم الفروسية معه. لكن كيف نشأت هذه المنظمة، منظمة دراكولا السرية؟ ضروري أنك تعرفها. كيف نشأت وما قصة هذا الرجل دراكولا الذي سمي بالمخوزق أو بالخازوق؟ كانوا يسمونه فلاد الخازوق. ليش؟ لأسباب معينة سنذكرها في خلال هذه القصة، وخلال هذه القصة سوف نعرض لك بعض الأماكن وكذلك القلعة التي هي لدراكولا ووسائل التعذيب التي كان يستخدمها دراكولا. بدأت القصة عام 1396 لما تجمعت أحد الحملات الصليبية للهجوم على المسلمين والقضاء عليهم. كانت مجموعة من الدول جمعهم البابا للهجوم على الدولة العثمانية والقضاء على المسلمين. كان ضمن هذا التحالف المجر وكرواتيا بلغاريا وكذلك الأفلاق. الأفلاق هي دولة التي كان يحكمها أسلاف أو أجداد دراكولا، وكذلك فرنسا وألمانيا. تجمعوا في معركة ضخمة للقضاء على المسلمين، ولكن بايزيد الأول خرج إليهم ودخلوا في معركة ضخمة جدا. استطاع بايزيد الأول القضاء عليهم والانتصار عليهم. هذه المعركة سببت ذعر شديد في أوروبا، واسم هذه المعركة هي معركة نيقوبوليس. بعد هذه المعركة أصبح الأوروبيين داخلين في رعب شديد، لذلك قام ملك المجر سيغي سيموند بإنشاء منظمة سرية، سمى هذه المنظمة بمنظمة دراكولا، ومعنى دراكولا هو ابن التنين. هدف هذه المنظمة هو ضرب المسلمين في إما بالاغتيالات. كان يشكل مجموعة من الفرسان في منظمة سرية غير معلنة يهجمون على المسلمين في المدن والقرى ويقتلونهم، أو في إثارة الفوضى في صفوف المسلمين. هذه المنظمة تعمل للقضاء على المسلمين. هذه القلعة، قلعة بران التي هي موجودة في رومانيا، كانت هي المقر أو عاصمة الدولة التي كان يحكمها أبو دراكولا اللي هو فلاد الثاني. كان يحكم هذه المنطقة وسيطر عليها. وفي عام 1431 انضم لمنظمة دراكولا السرية للقضاء على المسلمين. بدأوا يعملون في الخفاء، ولكن هذا اللي هو فلاد الثاني انقلب عليه أبناء عمومته وأهل المنطقة هناك، فاستطاعوا أن يأخذوا الحكم منه. ثم فر هذا اللي هو فلاد الثاني أبو دراكولا صاحب قصتنا، فر إلى الدولة العثمانية وطلبهم المساعدة. ساعدوه السلاطين الدولة العثمانية حتى استطاع أن يعيد الحكم، وأصبح هو الملك على تلك المنطقة. لما صار هو الملك على تلك المنطقة قالوا له تبقى تحت ولايتنا، ولكن تعطينا الجزية، والأمر الثاني تعطينا 2 من أبنائك حتى نضمن أنك تستمر معنا. بالفعل أعطاهم فلاد الثالث اللي هو دراكولا ورادو الأخ الأصغر لدراكولا. بقيوا عند الدولة العثمانية ونشأوا في الدولة العثمانية. بدأوا يعلمونهم على الفروسية. ليش؟ لأنهم سيكونون بعد أبيهم وهم اللي بيحكمون هذه المنطقة، فاحتاجوا أن يدربونهم تدريب عالي. لذلك علموهم اللغة وعلموهم القرآن. ما دخلوا في الإسلام، هم على الديانة الأرثوذكسية، وهذه مهمة جدا. لماذا أقول لك الديانة الأرثوذكسية؟ لأنهم دخلوا في صراع مع الدولة أو الديانة الكاثوليكية في خلال القصة. استمروا على الديانة الأرثوذكسية
وتعلموا العلوم الحربية وكذلك القراءة والكتابة والثقافة واللغة العثمانية وغيرها من العلوم. يعني صنعوهم صناعة عالية جدا من الناحية العسكرية وكذلك من الناحية الثقافية. كانوا يتدربون مع محمد الفاتح، إلا أنه وقع خلاف شديد بين دراكولا ومحمد الفاتح أثناء الصغر وهم في مرحلة التدريب والاستعداد للقيادة. بعد ذلك توفي فلاد الثاني، والمجر مملكة المجر أرسلت من عندها حاكم وبدأ يحكم هذه المنطقة اللي هي تسمى منطقة الأفلاق. سيطروا عليها، إلا أن الدولة العثمانية أرسلت هي اللي هو المفترض أنه الحاكم الشرعي بعد أبيه اللي هو فلاد الثالث، وبالفعل دعموه حتى استطاع أن يسيطر على قلعة بران والمنطقة المحيطة، وأصبح هو الحاكم لتلك المنطقة. هذا الكلام كان كله في عهد مراد الثاني اللي هو أبو محمد الفاتح، واستقرت الأمور في تلك المنطقة، وأصبح يتبع الدولة العثمانية ويدفع لها الجزية. إلا أن فلاد الثالث اللي هو دراكولا كان عنده فكر توسعي ويريد أن يسيطر. كانت دولته ضعيفة، فبدأ ينميها اقتصاديا وبدأ يعمل على وضع الخطط ويبني جيش قوي لمحاربة من؟ لمحاربة الأعداء الذين يعتبرهم يعني أشد أعداء، وهي الدولة العثمانية. طبعا هم الذين يدعموه في البداية، ولكنه كان يكن كره شديد لهم. في عهد السلطان مراد الثاني ما وقعت أي مشاكل بينه وبين الدولة العثمانية، لكن عندما تولى الحكم محمد الفاتح وفتح القسطنطينية هذا الأمر أغضب دراكولا بشكل شديد، لأنه يكره أصلا محمد الفاتح، وأيضا يكره المسلمين، يكره الدولة العثمانية، فلذلك نشأ عنده كره شديد. لذلك بدأ يعمل أفكار لقطع الطريق على المسلمين وقتلهم في كل مكان. عاد وجدد العهد للانضمام لمنظمة دراكولا السرية التي تعمل لقتل المسلمين والقضاء عليهم. بدأ يهجم على المسلمين ويقضي عليهم في كل محفل أو في كل اجتماع، وبدأ يهاجم المدن المسلمة ويقضي عليهم. بل أصبح عنده قاعدة أنه يهجم على المدينة ويقتلهم، مثل التتار كان لما يدخل المدينة يعذب أغلب أهلها ثم يقتلهم بالخوازيق، القتلة المشهورة التي عرف بها أي مسلم يجده كان لابد أن يقتله بطريقة بشعة بالخازوق. بقية يعني عنده أساليب كثيرة، لكن المسلمين دائما يقتلهم بالخازوق ويعلقهم على أبواب المدن. بعدما استقرت الأمور لمحمد الفاتح بعد فتح القسطنطينية، أرسل له 1000 من جيشه وقال لهم إما أن يدفع الجزية للسنوات المتأخرة أو اقبضوا عليه. علم بذلك فباغتهم وهجم عليهم وقتلهم جميعا، قتل 1000 جميعا ثم علقهم على الخوازيق. لما علم محمد الفاتح غضب، فأرسل لحمزة باشا في 18,000 وقال له اذهب وهجم على دراكولا واقضي عليه. دراكولا كان مدرب تدريب يعني متميز، فلما هجموا عليه استعد بجيش ضخم وباغتهم وهجم عليهم وقضى على 8,000 شخص منهم وعلقهم على الخوازيق، ثم رجع الجيش. لذلك قرر محمد الفاتح أن يهجم عليه بطريقة أخرى، بطريقة أقوى من الطرق السابقة. أرسل محمد الفاتح أحد الرسل إليه حتى يتفاهم معه ويصلون إلى حل وسط. فلما دخل الشخص وكان لابس العمامة قال له انزع العمامة احترام وتبجيل الملك اللي هو دراكولا، فرفض. فأمر الحرس قال ثبتوا هذه العمامة بالمسامير في رأسه، فظلوا يطرقون في رأسه حتى مات. يستخدم طرق عجيبة، كان يهجم على المدن ويقبض على المسلمين ويأخذهم ثم يسلخ رجولهم، وبعد ذلك يضع عليها الملح ثم يجعل الكلاب تلعقها، يضعهم على الخوازيق، يضعهم. بعرض لك الآن مجموعة من الأساليب الصور التي كان يستخدمها دراكولا في قلعته لتعذيب المسلمين والقضاء عليهم. أشهر وأفضل طريقة له اللي هي الخازوق، وكان لا يأكل حتى يعلق 3 أو 4 الخوازيق ثم يأكل. كان عنده طريقة سادية لتعذيب المسلمين، بلغ الكره للمسلمين بشكل عجيب. في أحد الرسائل التي أرسلها دراكولا لملك المجر حتى يتقرب منه، قال له أنه قتل 23,000 مسلم، كانوا يسمونهم بالترك
من أجل التقليل منهم المسلمين. ما كانوا يسمونهم مسلمين، كانوا يسمونهم بالترك حتى يقللون منهم أو يعني تحقير لهم. فقتل أعداد كبيرة في هذه القلعة، بل كان يسلخ أقدامهم، بعدين يضع عليها الملح، بعدين يجعل الحيوانات تلحس الماعز والكلاب حتى يستمر عذابهم، بعدين يضعهم على الخوازيق. كان دراكولا بعد ما يقتلهم يطلع إلى الشرفة والسطح، وكان يستريح هنا قليلا ثم يطلع يشم هواء، يطالع للطبيعة والأماكن. عنده ذوق حقيقة في اختيار الأماكن، منظر جميل بس من الداخل مرعب. الغرفة حقت التعذيب أو الأجهزة اللي كان يستخدمها دراكولا للتعذيب لها تذكرة خاصة، يعطونك الأشكال اللي كان يعذب فيها. يستخدم هذه وكذلك هذه وفي هذه، ثم هنا يدخلك هنا ثم يغلق الباب. وهذا كرسي من كراسي التعذيب، يتفنن. هذا الخازوق الظاهر انه هذا، لا هذا كذا بالطريقة هذه يستخدم. وفي إبداع في التعذيب عنده، هذا أيضا يستخدم. وهذه بالطريقة هذه. وفي هنا أنواع مختلفة، فيضعون الشخص هنا بهذه الطريقة، ثم هذا يستخدمونه بهذه الطريقة، هذا شكله. من هنا واحد يسحب الحبل، بعدين يستخدم هذه الأداة. هذه برضه هذه الأدوات التعذيب هنا بهذا الشكل. أيضا وين عنده أنواع من هذا حق الموية، يعبون الواحد هنا الموية حتى يموت من الماء. هذا نوع آخر. لا مبدع في التعذيب حقيقة. وهذا بالطريقة هذه يربطون الاثنين مع بعض، والمنشار يقصونه من الأعلى لأسفل نصفين. وهذا كذلك يستخدمونه. هذه الأشياء كانت منتشرة في القرون الوسطى، كانوا يطبقونها ضد الجنود المسلمين في كثير من المعارك. هذا أيضا بهذا الشكل فوق. وهذا الكرسي أيضا يستخدمونه في التعذيب. وهذا أيضا في هنا، هذه طريقة التعذيب، يعني يبغى له مختصين في الخبرة. هذا كذلك يستخدمونه. هذا أعتقد هذا الخازوق الله أعلم، أو إنه ثاني. هنا في هذا لا، هذا بهذه الطريقة. هذا عشان ما حد يلخبط في الشرح، هذا يستخدمونه بطريقة أخرى، لكن هذا فيه فوقه زي الحديد حتى يستخدمونها في السحب. وهذا نوع من أنواع التعذيب. هذا للرجول، يربطوا الرجول مع الرقبة ويبقى أسير. هذا كذلك، هذا نفس الطريقة. هنا لا وصلنا للخازوق اللي يستخدمه الطريقة المفضلة لدراكولا. هذا هو الخازوق اللي كان يقتل به. الله أكبر عليك يا دراكولا. أيضا هذه أحد الوسائل للتعذيب كذلك، هذه بالطريقة هذه. وهنا برضه كذا يستخدمون الجهاز هذا. وهذا بس هذا كيف طريقته. هنا موجود الشرح، موجود هذا بالطريقة هذه عشان يحاكمونه. وهذه أيضا هنا، هذا أحد الوسائل للتعذيب. خلينا نشوف هنا. هذا يستخدمونه للمرأة
ثرثار اللي تتكلم كثير، هذا الجهاز. هنا فيه أدوات مختلفة للتعذيب. هذا اللي يسلخون الأقدام ثم يضعون عليه الملح، بعد كذا يجعلون الكلاب تلحسه حتى يستمر العذاب، يستمر فترة طويلة ويتعذب. هذه كذلك، هذه لقطع الأطراف. لما علم بذلك البابا، وكان ذلك في مجمع للقساوسة، جعلوه أحد أبطال النصارى، مع أنه على الديانة الأرثوذكسية لكنهم قدسوه في الديانة الكاثوليكية. استمر في حربه مع المسلمين، لذلك قرر محمد الفاتح أن يقود هو بنفسه جيش ضخم جدا للقضاء على دراكولا. بالفعل جهز جيش قوي، قيل أنه وصل إلى 150,000، وناس قالوا 100,000 وقالوا 60,000. جيش ضخم جدا تحرك باتجاه اللي هي رومانيا الحالية للقضاء على دراكولا. دراكولا كان يعرف يجيد اللغة العثمانية ويجيد جميع الطرق، تدرب هو مع الإنكشارية فيعرف كل المداخل والمخارج، لذلك كان يتجه إلى المدن والحصون فيدخل، وبعد ما يدخل الحصن يستدعي الجيش فيدخلون ويقضون على المسلمين. دخل في أحد المدن المسلمة، أحد الحصون المسلمة، وقتل 25,000 وعلقهم على الخوازيق. من أما النصارى فكان يرسلهم للحصون النصرانية. المهم محمد الفاتح بدأ يتقدم، فدراكولا استعد بجيش ضخم وطلب جميع القوات اللي موجودة، أي شخص سواء فلاحين أو غيرهم، للاستعداد للقضاء على المسلمين. وبدأ يحول الأنهار حتى يقطع على المسلمين الطرقات حتى تصير الأرض كلها ماء فما يستطيعون أن يتقدمون. ثم دخل في الجيش، تنكر بزي أحد الجنود ودخل وحدد خيمة السلطان محمد الفاتح، ثم هجم عليهم في الليل ودارت معركة شديدة. استطاع أن يقتل مجموعة من المسلمين، لكن جيش الإنكشارية استطاع أن يصده ورده. لما ذهب وغادر بدأ يرسل عليهم حرب جرثومية، فبدأ يرسل المرضى والمصابين بالطاعون، لذلك كثير من الجند المسلمين ماتوا بسبب الطاعون. كان يرسل أشخاص مصابين بالجذام والطاعون وإلى آخره حتى يقضي على جيش المسلمين، فتوفوا أعداد كبيرة من المسلمين. تقدم محمد الفاتح وبدأ يضيق عليه الخناق حتى عاد إلى عاصمته وإلى حصنه في بران. بعد ذلك بدأوا يحاصرون، هو بدأ يخلي الجيش يتجه للجبال فضيق عليهم حتى استطاع أن يسيطر على عاصمته، ووضع أخيه اللي هو رادو، هو بدأ يحكم في حصن بران واستطاع أن يسيطر على المنطقة. دراكولا لجأ إلى المجر، غير ديانته من الأرثوذكسية للكاثوليكية، إلا أن ملك المجر رفض أن يدعمه من أجل الهجوم على الدولة العثمانية، وقال ما أريد أن يدخل في حروب مع الدولة العثمانية. استقرت الأوضاع وسجن دراكولا، ملك المجر سجنه. المهم استمر في السجن فترة طويلة، وبعد ذلك توفي رادو بطريقة مفاجئة ما حد يعلم. ملك المجر استغل هذه الفرصة فأطلق دراكولا ودعمه حتى عاد وأصبح هو الحاكم على تلك المنطقة اللي هي منطقة الأفلاق، رومانيا حاليا. فاستطاع أن يجمع الجيش واستعد للهجوم مرة أخرى على الدولة العثمانية. كان متمركز جيش الدولة العثمانية في بوخارست اللي هي عاصمة رومانيا حاليا، فهجم عليهم في هجوم خاطف سريع، إلا أنه تفاجأ لأنهم توقعوا هجومه فهجموا عليه وقبضوا عليه ثم أرسلوه لمحمد الفاتح. فكر محمد الفاتح كيف يقضي عليه، هل يجعل في السجن حتى يستفيد منه في الحروب الأخرى، ولكنه قرر أن يقتله على الخازوق مثل ما كان يقتل المسلمين، لذلك قتله بالخازوق وجعل رأسه معلق في إسطنبول. توفي دراكولا. كيف انتشرت قصته وأصبحت منتشرة جدا؟ أتى أحد الكتاب واسمه برام ستوكر وألف رواية بعنوان دراكولا. دراكولا هو الاسم الذي عرف به أو عرفت به المنظمة، ولكن هو ما عرف إلا مؤخرا. حاليا يعرف أنه دراكولا، لكن في العصر الأول ما كان يعرف إلا بالمخوزق أو الخازوق، لأنه كان يقتل الناس بالخازوق. ألف رواية عن وحشيته ثم أضاف عليها
نوع من الدراما انتشرت هذه الرواية ثم تحولت إلى الأفلام. قتل دراكولا، ولكن منظمة دراكولا السرية ربما أنها ما زالت موجودة ولكن بأسماء أخرى. في الختام أدام الله بقاءكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.